بسم آب ودن منفس قدسن حد أملاخ آمين. آب وشت تجراي كاب تجراي وصع زلهم أمل العالم تركوا آمن تي كريستنا انقع نما بالك التشحن عصر شومنتن لدت بعالة بصحكم بصحنا خبلي فتو بحفشان دك سب وانا نتكأنا آمن تخرستنا ناي لدت بعال كنحسن تلنا تي كافتم عبيتي خنذكرهم زقبئنا ناي مدحنا مسارات سخون بعالات حد أيو ناي لدت بعال إذا بعال زي قويتانا مدحتنا يسوع كريستوس أملاخ النهالوه سب زخونلو سلا سبيلو تحت زباللو بسبب ملكع بسبب متأن كحاتيات وصعي بخلو بمكرا بدخام بتأميت بزعم استفتنلو ناب سبنت لكع زوردلو معالتيو زي كان سلا سب تبعيل استقبرأي ملكوت نسب زلو فقر خرئي سب زخونلو معالتيو مو عبي بعلنا ايو لدت بعال كنحسب تلنا أملاخ زخونه ويتانا مدحتنا يسوع كريستوس بسبب عقن كركب تحت كابله نحنا ون عم نقلقلو محبرة مؤمن يكون عم نقلقلو محبرة سب بتي ناي تحتنا منفس كنجلز تحت كنبل نتي زقلقل زهلونا خبري لعلكبل مهنياتو عقلقلوتنا ون نسب سلازخونه أملاخ زأكل كوا هندون دحر تحتيلو نحنا ون بتحتنا هنجلز عبي ملقت زهب بعليمو ناي منقست أكلات يخونو ناي قلت الكالات ناي هيمانوت مرحتي نسب كقلقلون تلو بتعاق النسو نسب كبر بزهب ما بتو بزخبر كان عنا بزلو حقي قدامنت بزقبر خنا قلقل يدلي مالتيو ويتانا مدحتنا يسوع كريستوس بزي عبر يوزام درزيا نسلست عامتين فرقان تقميتو سلازي مثالياوي نابراه نبر كا كابو خنمهار اب مصحف قدس نغيرنا ايو كاباي تمهارو يلو كاباي تمهارو خبل تلخا انا يواه بلبيون تحوتيه يلو كاباي كا تمهارو يلو سلازي يوهاتن تحتنا كابانا سلازدلي كاب كريستوس تمهارنا يهيوت نزا مدرزيا عاوز نبر حزبي كنرئي قد يخوننا مالتي زي كنبلت لنا بكل مدياوي بعال كنبعلت لنا بتلمدو ناي متحجاز بحال لنا ناي تجارو ناي متحجاز بحالي صبق بحالي جن تزلنا يخونتات كا كافت المود بحالنا كافت المود تمكرونا زحي لنا جرز طالبيو زلنا عاوز حيز اوان حدا نطب حدا ميلين لعلي يزخون هزبي تفناقيلو عبزللو اوانينا زبعال زي نخبرو زلنا ناكا 146 اي دي بي تات زلو وي كا ناي تمزابلت معقبي زلو غزينا زلنا عدتات ابوتات حصانات بصحاي بقرب بنفاس منصف بمسان زساقيلو قلب بمسان زساقيلو غزينا زلنا مو زبعال زي كنخبرت لنا نزي ነገር زي بزتنكف ملكعو خنخبرو صاوعيت كقرب يدلي ابز حلفه كلته ثلاثه سمون كلاتنا خم نفلطو بزعبه حصاص زي يفلط زي رئي زي سمع يلن حصاص ناي كلن اي دي بي مثالي ويكا امنتيا او كله اي دي بي ويكا غزياوي معقوبي تمزابلتي زلو سبات ناتهم ملكع يا ترينا حصاص وانا مفتحي تمزابلتنا نمربتهم كملسو بتسفا لبو دخيمي كرمت مص اب متلي يتخرمون يبحال جن يخرم يحقي ازي زقرف من قصاص يدلينا كم تجارو سميرنا اوشتنا زلوف حقواف عصينا حزبنا نفت سرع نابرؤ زملسلو دفيت كنغبر يدلينا تدغاوي توساخي
ካብ ደገ ዝመጽእ ህዝብና ናብ መረበቱ ይመለስ ዝብል ነገር ተወሳኺ እዩ ካብ ውሽጥና ዝብገስ ሓይሊ እዩ ዘድልየና ካብ ውሽጥና ዝብገስ ስምረት የድልየና ካብ ውሽጥና ዝብገስ ናይ ሓድነት መንፈስ የድልየና ማለት እዩ ፍትሒ ዘናዲ መንፈስ የድልየና ካብ ውሽጥና ዝብገስ እሞ እቲ ብደገ ግን ንዕኡ መዋስኽቲ እዩ ዝኾነና ማሕበረሰብ ዓለም ካብ ውሽጥና ተበጊሶም እዮም ድጋፎም ተቃውሞኦም ዝገልጹ ናይ ፌደራል መንግስቲ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ስጥምጥም ምባልን ምፍልላይን ርኢ እዩ ይኹን ዝብል ማለት እዩና ኣነ ዘለኒ መልእኽቲ ህዝብና ናብ መረበቱ ይመለስ ክምለስ ተኾይኑ ከዓ ተጋሩ ክንሰምር ክንሓብር ሓደ ኣብ ዝገብሩና ነጥብታት ሓደ ክንከውን ኣብ ሰላም መን ይጸልእ ልምዓት መን ይጸልእ ፍትሒ መን ይጸልእ ስለዚ ኣብ ሰላም ኣብ ልምዓት ኣብ ፍትሒ ኣብ ግዛኣታዊ ሓድነት ኣብ ማዕርነትና ኣይንደራደርን ኣብኡ ሓደ እንተኾይንና ኣብቲ ኻሊእ እንታይ እዩ እቲ ኻሊእ ብይሕደር ክጸንሕ ዝኽእል ነገር እዩ እሞ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ነገር ፈቲሕና ሓይልና ዓቂብና እዚ ህዝቢ እዚ ብህይወት ክቕጽል ምግባር የድልየና እዩ ማለት እዩ ክሳዕ እዚ ነገር እዚ ዝኸውን ግን ኩላትና ክንረባረብን ክንተሓጋገዝን ህይወቱ ቀጻሊት ክትከውን ምትሕጋዝ የድልየና ማለት እዩ